السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا فيديو جديد. هادنا إن شاء الله غادي نبداو لكي يتشارج بالنسبة للديماراج دي موتور. دونك ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم جديد ديال الفيديوهات. على بركة الله غادي نبداو بلا فاريونت نيميرو 1. دونك إن شاء الله بإذن الله دي زيكسيرسيس نتاعنا غادي نبقاو نتعاملوا مع الكرونوغرام. دونك أي كي يتشارج نحاولوا ما أمكن باش نحولوه للكرونوغرام. دونك نعطي ديريكتومون الكرونوغرام نتاعنا. دونك غادي نحاولوا نخرجوا شيما دو كوموند، شيما دو بويسونس اي شيما دو سينياليزاسيون. دونك على بركه الله كما كنشوفوا الكرونوغرام تاعنا عطانا 60 دي موتور. دونك ام 1 ام 2 ام 3 عندهم ديماراج ديريكت. دونك ديماراج ديريكت كنكوبلي لي بوبين ديال لي موتور ديريكسيومون لاياش للريزو. دونك كما كنشوف عندي اون هو كنلقى لي كما كنقولوا لي زاباراج دو كوموند. دونك كما كنشوفوا الكوموند عندي بوطون بوسوار مارش، عندي اف سي ا فان دو كورس 1 فان دو كورس 2 اي بوطون بوسوار اري. دونك عندي 3 موتور. دونك كما كنشوفوا lorsqu'on appuie sur le bouton poussoir marche, donc le M1 démarre jusqu'à la fin de course 1 et il s'arrête. En même temps le M2 démarre jusqu'à la fin de course fin de course 2 elle s'arrête. En même temps غادي démarrer le M3 jusqu'à le bouton poussoir arrêt. donc غادي نحاولوا نديرو الشيما نتاعنا دو كوموند دو بويسونس اي دو سينياليزاسيون. دونك على بركة الله غادي نحاولوا نرسموا شيما دو كوموند. على بركة الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا ليلابوراسيون ديال شيما دو كوموند نتاعنا. دونك اول حاجه كنبداو بها. دونك غادي نبداو بلا ليمونطاسيون. دونك لا ليمونطاسيون غادي نحاول الفاز نتاعي غادي نحطو اون هو. دونك غادي نخدم لي كومبوزون فيرتيكال وغادي نحط النوتر اون با. تري بيان. دونك هذه اول حاجه غادي نخدم عليها. دونك عندي الفاز وعندي النوتر. من بعد غادي ندوز لا بروتيكسيون. دونك شنو كنقصد بلا بروتيكسيون؟ لا بروتيكسيون ديالاش ديال لي رولي تيرميك ديال لي كوموتور نتاعي. دونك عندي 3 موتور. دونك عندي ام 1 عندي ام 2 وعندي ام 3. دونك غادي يكون عندي 3 موتور 3 رولي تيرميك. دونك غادي ندخل ديما الفيرمي ديال شاك واحد فيهم كما كنقولوا. دونك غادي ندخل رولي تيرميك نيميرو 1. دونك هو هذا رولي تيرميك نيميرو 1. دونك هذا الاف 1. من بعد غادي ندخل الاف 2. دونك هادو ديال لا بروتيكسيون. من بعد غادي ندوز رولي تيرميك نيميرو 3. دونك كناخد لي فيرمي نتاعو. تري بيان. دونك كيما غادي نسميوهم. دونك هذا الاف 1 هذا الاف 2 وهذا الاف 3. تري بيان. دونك من بعد ما شفنا لا بروتيكسيون غادي ندوزو لاغي. دونك عندي بوطون بوسوار اري اللي غادي يقطع ليا على سيركوي كومبلي. دونك غادي ندير بوطون بوسوار كما كنقولوا بوطون بوسوار اري. بوطون بوسوار اري. تري بيان. دونك هو هذا البوطون بوسوار تاعي. هذا كيتسمى بوطون بوسوار اري. دونك عندي باش نسمي كل حاجه بوحدها. تري بيان. دونك من بعد ما كما كنشوفوا حطينا لا بروتيكسيون تاعنا حطينا البوطون بوسوار اري. دونك غادي ندوز باش نحط لي كونتاكتور نتاعي. دونك عندي ام 1 عندي ام 2 عندي ام 3. دونك غادي نحط 3 بوبين. دونك غادي ندوز لا بوبين نيميرو 1. دونك هي هادي لا بوبين نيميرو 1. تري بيان. دونك هادي سير بور الموتور ام 1. ندوز ابخي غادي ندوز نشوف البوبين نيميرو 2 ديالاش ديال الكونتاكتور 2. وهذه غادي نخصوها لاياش الموتور ام 2. من بعد غادي نجي نشوفوا الام 3. تري بيان. دونك هذه هي ال A1 A2 ديالاش ديال كا ام 1. دونك غادي نسميهم. دونك هذا الكا ام 1 هذا الكا ام 2 هذا الكا ام 3. تري بيان. دونك كما كنشوفوا بدينا بلا ليمونطاسيون بدينا بلا بروتيكسيون
بدينا بوطون بوسوار اري. دونك حطينا لي 3 كونتاكت موتور نتاعنا. دونك واحد الام 1، دونك هذا الكا ام 1 غادي نخصوه للموتور ام 1، هذا الكا ام 2 للموتور ام 2، وهذا الكا ام 3 بور الموتور ام 3. تري بيان. دونك غادي ندوز باش غادي نحط الكرونوغرام تاعي. دونك غادي ندخل دابا البرانسيپ دو فونكسيونمون ديال هذا الكايي تشارج. دونك اول حاجه كنبرك عليها هي البوطون بوسوار مارش. دونك غادي نبدا باش بالبوطون بوسوار مارش. دونك غادي نحاول ما امكن باش نحط لو بوطون بوسوار اري اللي غادي يقطع ليا على توت لانستالاسيون. غادي ندير واحد لا لين دونك بحال اللي غادي نعطي لهاد لي 3 كونتاكتور. باش غادي نبدا بلو بوطون بوسوار مارش. تري بيان. دونك هو هذا لو بوطون بوسوار مارش. دونك هذا هو بوطون بوسوار مارش. دونك في البوطون بوسوار مارش غادي يدير ليا ليكسيتاسيون ديال كا ام 1. دونك الكا ام 1 ضروري خاصني فاش نحيد انا يدي على البوطون بوسوار مارش خاصو يبقى خدام. دونك غادي نزيد معاه لو مانتيان. دونك غادي نزيد معاه شنو لو مانتيان تاعو، دونك اللي هو 13 14. تري بيان. دونك هذا غادي نسميه بوطون بوسوار مارش. دونك المارش ام 1 كما عندنا في الكرونوغرام تاعنا، وهذا 13 14 ديال من المانتيان ديالاش ديال كا ام 1. تري بيان. من بعد غادي ندوز. دونك لو موتور نتاعي نفترضوا بان راني هبطت لا لين تاعي و تيكسيتات لا بوبين تاعنا. دونك غيبقى خدام حتى الفان دو كورس اف سي 1. دونك كما كنشوفوا الفان دو كورس نيميرو 1 غادي يدير ليا لاري ديال الموتور ام 1 والديماراج ديال الموتور ام 2. دونك غادي نحاول نخدم كما كنقولوا فان دو كورس ا دوبليطاج. شنو كنقصد ا دوبليطاج؟ غادي يكون عنده دو كونتاكت، دونك واحد اوفير وواحد فيرمي. دونك الفيرمي غادي نحطوه فاش من فوق فوق لا بوبين ديالاش ديال كا ام 1. دونك غادي في البريمير فوا غادي يدوز ليا لو كورون اللي غادي نسميه دونك هذا الفان دو كورس اف سي 1. دونك الفان دو كورس كنديروا له واحد لو بوين. دونك هذا الاف سي 1. تري بيان. ابري غادي ندوز. دونك خدينا الفيرمي نتاعهم فوق الكا ام 1 والاوفر نتاعو غادي ناخذوه فاش من فوق الكا ام 2. تري بيان. دونك هو هذا الفان دو كورس ديالو ديال الاوفر نتاعو. دونك كما كنشوفوا بان هذا الفان دو كورس هذا راه لي لاياج ادوبل ايطاج. اش كنقصدوا بدوبل ايطاج؟ دونك عنده علاقه بجوج بهم او ميم طون راهم عندهم لاكسيون. دونك هذا الفان دو كورس اف سي 1 عنده علاقه بهذا. دونك في حاله الا تقاس ليا غادي تحل ليا على الكا ام 1 وغادي تزيد اكسيتا وغادي يعطيني ليكسيتاسيون ديالاش ديال الكا ام 2. الكا ام 2 دونك في حاله الا ما بقاش مقص ليا الاف سي 2 الفان دو كورس 2 دونك ضروري خاصني نزيد معاه المانتيان. دونك كما كنشوفوا المانتيان ضروري باش يبقى اون كونتاكت سو طونسيون. تري بيان. دونك هذا 13 14. دونك هذا 13 14 ديال من ديال الكا ام 2. تري بيان. دونك كما كنشوفوا في حاله الا بدات على الاف سي 1 دونك هاد لي دو كونتاكت غادي تشونجاو. دونك هذا كان فيرمي غادي يولي اوفر وهذا اوفر غادي يولي فيرمي. دونك غادي تقطع ليا لو كورون على كا ام 1 وغادي تيكسيتا الكا ام 2. الكا ام 2 غادي تيكسيتا جوسكا الفان دو كورس اف سي 2. دونك غادي نقولوا نفس الطريقه باش خدمنا الاف سي 1 غادي نخدموا حتى الاف سي 2. دونك تري بيان. دونك غادي ندير هنايا فان دو كورس اللي هو 2 اللي هو فيرمي من فوق لا بوبين ديالاش ديال كا ام 2 وغادي نسميها الاف سي 2. تري بيان. دونك عنده دوبل ايطاج واحد فيرمي وواحد اوفر. دونك غادي ناخذ لوفر نتاعو من فوق باش دير ليا ليكسيتاسيون ديال لا بوبين نيميرو 3. تري بيان. دونك حتى هذا عنده علاقه باش بهذا لو كونتاكت هذا. تري بيان. دونك كما كنشوف بان في حاله هذا الفان دو كورس تاكسيونا دونك غادي يحل لي على الكا ام 1 وغادي نمشي له للمانتيان تاعو
وغادي اون ميم طون غادي يسد ليا على اش على هاد الكونتاكت هذا باش غادي يدوز ليا لاليمونطاسيون الكا ام 3 وغادي تيكسيتا. دونك الكا ام 3 خاصني ليها المانتيان تاعها. دونك تري بيان. دونك هو هذا المانتيان وغادي نخدمو ديريكتومون لاش لا بوبين كا ام 3. دونك هو هذا 13 14 ديال كا ام 3. دونك كما كنشوفوا نعاودو الشيمان تاعنا عندنا لاليمونطاسيون. دونك في حال تلبكت على البوطون بوسوار مارش غادي تيكسيتا لا بوبين كا ام 1 غادي تقاس ديال فان كورس اف سي 1. دونك عنده دوبل ايطاج اللي فيرمي غادي يتسد واللي اوفر غادي يتحل. دونك هذا غادي يتحل غادي تيكسيتا الكا ام 1 او ميم طون غادي تسد ليا هذا وغادي تيكسيتا الكا ام 2 جيسكا الفان كورس اف سي 2. الاف سي 2 غادي يتحل وغادي تيكسيتا الكا ام 2 وغادي تسد ليا الكونتاكت نتاعو اللي اوفر وغادي يدوز ديال ليمونطاسيون كا ام 3 جيسكا لو بوطون بوسوار اري. من بعد ما خدمنا شيما دو كوموند غادي ندوزو ان شاء الله باذن الله شيما دو سينياليزاسيون. دونك على بركه الله. دونك غادي نمشيو ديما البوطون بوسوار اري. دونك هو هذا. دونك كما كنشوف في حالتي لا غادي نديرو نعطيو واحد لا لومب بوغ لو موتور ام 1. دونك غنسميوها اش 1 وغادي ندوزو لا لومب ام 2 لو موتور ام 2 غادي نديرو لا لومب اش 2 ولا لومب ام 3 غادي نسميوها الاش 3. تري بيان. وغادي نزيدو وحده ديال الديفو على بركه الله. دونك غادي نديرو لو كونتاكت ديال من بالنسبه للموتور ام 1. دونك غادي نعطيو واحد كما كنقولوا لا لومب نتاعنا. دونك عندي 3 موتور. دونك كل واحد غادي نعطيه لا لومب نتاعو وغادي نزيد ان لومب ديال الديفو. في حالتي الا كان شي ديفو عندي غادي ندير واحد ديفو. دونك الديفو ما نهضرش عليه دابا. دونك غادي نحاول نشوف غير كما كنقولوا لا لومب الهاش 1. دونك هي هذه لا لومب هاش 1. وعندي لا لومب هاش 2 وعندي لا لومب هاش 3. تري بيان. دونك هذه هاش 1 هاش 2 وهذه الهاش 3. دونك كما كنشوفوا هذه بور لو موتور ام 1 بور لو موتور ام 2 بور لو موتور ام 3. دونك غادي نسميها الكا ام 1 فاش يكون خدام ديال الكا ام 1 غادي ناخذ واحد الكونتاكت نتاعو اوفر وهذه الكا ام 2 بور لو موتور ام 2 وهذه الكا ام 3. تري بيان. دونك ندوزو نشوفو في حالتي الا كان عندنا شي ديفو. دونك في حالتي الا كان عندنا شي ديفو دونك غادي ناخذو لي رولي تيرميك. دونك لي رولي تيرميك هما اللي غادي يديروا لنا ديتيكسيون ديال شي ديفو. في دابا في لو مومون في شيما دو كوموند خدينا الفيرمي نتاعهم. دونك في حالتي الا وقع لنا شي بان دونك غادي يتحل ليا واحد فيهم ولا يقدروا يكونوا الا فوا عندهم ديفو. دونك كيتحل واحد فيهم غادي يقطع ليا كما كنقولوا لاليمونطاسيون على توت لي سيركوي. دونك غادي ندوز باش نخدم شيما دو سينياليزاسيون. دونك شيما دو كوموند راني درت لها لا بروتيكسيون تاعها. دونك غادي ندير واحد شيما دو سينياليزاسيون. شيما دو سينياليزاسيون تاعنا غادي نحاول ناخذ لو كونتاكت اوفر ديال لي رولي تيرميك دونك هو هذا الاف 1 وغادي ناخذ الاف 2 والاف 3. دونك كما كنشوفوا دونك هذا غنسميوها الاف 1 الاوفر ديالو هذا الاف 2 وهذا الاف 3. دونك كما كنقولوا كناخذوا الاوفر ديال شاك رولي تيرميك. دونك غادي يمشي ليا لواحد لا لومب اللي غادي دير ليا ديفو سينياليزاسيون ديال الديفو. مي خاصني منجر لاليمونطاسيون. دونك لاليمونطاسيون اوبليغاتوار خاصني تكون من لا سورس. علاش ما خصنيش نشدها من لاري؟ دونك خاصني نشدها من لا سورس. دونك في حالتي الا كان عندنا شي ديفو دونك غادي تحل ليا على شيما دو كوموند وديال سينياليزاسيون اون ميم طون. ولكن بالنسبه كما تشوفوا هاد لي 3 رولي واحد فيهم غادي يتسد
وغادي يدير ليا ديفو كما كنقولوا في السيناليزاسيون ديالاش ديال اونكا ديال ديفو. تري بيان. دونك كما كنشوفوا دونك هاد كما كنقولوا لا لامب دو ديفو فوقاش غادي تاكسيونا في حاله الا كان عندي شي ديفو في شي موتور. دونك في رولي تيرميك، رولي تيرميك دونك غادي يتحل ليا وغادي يقطع ليا على شيما دو كوموند وغادي يدير ليا لا سيناليزاسيون نتاعي وغادي تشعل لا لامب دو ديفو. دونك اهم حاجه خاصني نعرف، خاصني ناخذ الفيرمي الاوفر ديال لي رولي تيرميك بثلاثه بهم اون باراليل وغادي نجيب لهم لاليمونطاسيون من لا سورس، نجيب لهم لاليمونطاسيون من لا سورس. دونك ما خصنيش نجيبها من لاري، دونك خاصني نجيبها من لا سورس. دونك هذه كتسمى شيما دو سيناليزاسيون، شيما دو سيناليزاسيون. من بعد ما شفنا شيما دو كوموند شيما دو سيناليزاسيون غادي ان شاء الله باذن الله غادي نشوفوا شيما دو بويسونس. دونك كما كنشوفوا غادي نخدم كما غادي نشوفوا غادي نخدموا بلي تري فازي كما ما غاديش نبقى في المونوفازي. دونك عندي 3 فاز. دونك غادي نسمي لا فاز نيميرو 1 لا فاز نيميرو 2 اي لا فاز نيميرو 3. دونك هذا غادي نسميه L1 هذا L2 وهذا L3. تري بيان. دونك غادي نحاول ان شاء الله باذن الله باش غادي ندوز على واحد السيكسيونور. دونك واحد السيكسيونور ضروري دو بروتيكسيون. و سيكسيونور بارفوا غادي يكون عندي كما كنقولوا بورت فيزيبل. دونك سيكسيونور بورت فيزيبل. ابري غادي ندوز باش غادي نفرق لاليمونطاسيون نتاعنا. دونك هذا غادي نسميه كي 1 غادي نسميه كي. دونك عندنا لاليمونطاسيون تاعنا. دونك عندنا L1 عندنا L1 L2 L3 عندنا سيكسيونور. دونك ديريكسيومون غادي نعطي لاليمونطاسيون نتاعنا. دونك كما كنشوفوا عندي 3 موتور. دونك M1 M2 M3. دونك هذا هو لو موتور M1. دونك هذا M1 هذا M2 اي لي ديرنيير غادي نسميوه M3. دونك في هذه الحاله هذه فاش يكون عندي ديريكس مع اوكان بروبليم ما عنديش المشكل. دونك ما عنديش كما كنقولوا 2 سونس ولا 3 سونس. دونك كما كنشوفوا دونك هذا عنده واحد رولي تيرميك ضروري خاص يكون عندنا رولي تيرميك. دونك لي 3. دونك هذاك غادي نسميوه الاف 1. هاد le relais thermique F2 et le troisième. Très bien. Donc هذا غادي يجي ليا الكائم 1. دونك هذا غادي نسميوه الاف 1 هذا الاف 2 et le troisième الاف 3. Très bien. دونك عندنا الكائم بالنسبه لي 3 كونتاكتور اللي خدينا ديال البويسونس. دونك هذا الكائم 3 هذا الكائم كائم 2 هذا الكائم 1. Très bien. دونك هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 1 هذا غادي يمشي لا فاز نيميرو 2 et le troisième غادي يمشي ليا الام لا فاز 3. دونك هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 1 هذا لا فاز نيميرو 2 هذا غادي يمشي ليا لا فاز نيميرو 3. دونك كما كنشوف عندي لاليمونطاسيون L1 L2 L3 عندي سيكسيونور عندي الكائم 1 عندي فيزيبل اف 1 عندي الموتور M1.
KM2 moteur M2 الفيزيبل M2 وعندي KM3 عندي الفيزيبل KM3. تري بيان. دونك هذه شيما دو بويسونس. على بركة الله غادي نشوفو لا سيميلاسيون تاعنا في شيما بليك. عندنا شيما دو كوموند اي شيما دو سينياليزاسيون. دونك على بركة الله غادي نديرو لا سيميلاسيون تاعنا. دونك لورسكون ابوي سيغ لو بوطون بوسوار مارش، دونك لو موتور KM1 ديمار. دونك عندي لا لامب ديال KM1 تاهي شاعلة ليا جيسكا الفان دو كورس ديالاش ال FC1. دونك كما كنشوف الفان دو كورس هو هذا، غادي تقاس لي وغادي يرجع ليا ديزيكسيتاسيون ديال KM1 و ليكسيتاسيون اون ميم طون ديال KM2. KM2 غادي يبقى خدام ليا جيسكا الفان دو كورس ديالاش ال FC2. غادي يديمار ليا KM3 وغادي ديزيكسيتا لا بوبين ديالاش ديال KM2 وغادي تشعل ليا لا لامب ديالاش ديال KM3 حتى جيسكا لاياش لاغي جينيرال. لاغي جينيرال غادي نبرك على البوطون بوسوار ديال جينيرال وغادي ديسكسيتا لا بوبين KM3 وغادي يوليو لي 3 موتور اون ايتا داري. دونك عندي لا لامب ديال كما كنقولوا ديال ليتا داري ديال لي 3 موتور. عندي سي اون كا ديال الديفو غتشعل ليا لا لامب ديالاش ديال الديفو. كما كنشوفوا عندي الفيزيبل نيميرو 1 تيرميك و 2 و 3 خدينا غير لو كونتاكت اوفر تاعهم. الفيرمي تاعهم هما اللي عطينا ليمونطاسيون ديالاش ديال شيما دو كوموند. دونك هي هادي لا سيميلاسيون تاعنا ديال كايي دو شارج بالنسبه لا فاريونت نيميرو 1. ميرسي بور فوت اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم ونتلاقاو فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.